انت يا اختي، انت اللي كتعاني من مشكل الشيب واللي معقدك. اليوم جبت لك وصفه حتى لبين يديك، وصفه سريعه مجربه ومضمونه، كتعطي واحد النتائج رائعه في تغطيه الشيب، وتحل في عمره ما كان فيك الشيب الا درتي هذه الوصفه هذه، واللي شافتك غادي تصدم في الشعر ديالك. مهم، هاد الوصفة هذه مجربة ومضمونة، كتعطي نتيجة 100%، ونتيجة سريعة في تغطية الشيب. بالنسبة لهاد الوصفة راها كتقوي الشعر، ما كتخليش الشعر يطيح، كتقوي الزغبة، كتقوي البصيلات ديال الشعر، تتعطي الكثافة للشعر ديالك، وكتخلي واحد الريحه زوينه في الشعر. المهم بغيتكم كلكم نتوما اللي كتعانيو من هذا المشكل هذا ديال الشيب تجربوا لي هذه الوصفه هذه وتردوا عليا الخبر في التعليقات. المهم غادي ندوزو دابا تشوفوا معايا المكونات ديال الوصفه، طريقه التحضير، لكن ما تنسونيش احبابي من واحد لايك الفيديو، وخليوا لي شي تعليق زوين بعد ما تشوفوا الفيديو ان شاء الله، وبارطاجيو هذه الوصفه مع العائله والاحباب باش تعم ان شاء الله الفائده. وهذه الوصفه ممكن يديروها حتى الرجال اللي عندهم مشكل الشيب في الشعر ديالهم، فكتعطي واحد التغطيه كامله للشيب. مهم بالنسبه للناس جداد اللي اول مره كيشوفوا القناه ديالي، تنقول لكم مرحبا والف مرحبا. فإلا عجبكم المحتوى ما تنسوش الانضمام للعائله ديالنا وفعلوا زر الجرس هكا باش يوصلكم ان شاء الله الجديد. وغادي نبداو على بركه الله في الوصفه ديالنا. عندنا فيها اول مكون هو الموز. الموز غادي نحتاجو القشور ديالو، يعني القشور ديال البنان. من احسن القشور ديال الموز يكون طايب، يعني القشور ديال البنان يكون داك البنان طاب مزيان عندكم، ولو يعني تحول اللون ديال القشر ديال الموز للون الاسود. من بعد تاخذوا واحد جوج ديال القشور ديال البنان او لا 3 د الموزات على حسب اللي عندكم، وغادي تقطعوهم بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا بهذه الطريقه هذه. بالنسبه للقشور ديال الموز تيعملوا على تغطيه الشيب، يعني تيعطيو داك اللون غامق للشعر الابيض يعني الشيب. غادي نضيفوا على هاد القشور اللي قطعنا، غنضيفوا عليهم الحبه السوداء. الحبه السوداء حتى هي من اقوى المكونات اللي تيعملوا على تغطيه الشيب. وغادي نديروا منها واحد الملعقه كبيره هانتوما كي كتشوفوا معايا. ومن بعد غادي نضيفوا لهاد المكونات هادو، غادي نضيفوا ليهم القرنفل. القرنفل تيقوي الشعر، يمنع التساقط، تيعطي واحد الريحه زوينه للشعر، بالاضافه لذلك هو انه حتى هو كيعطي واحد اللون رائع للشعر. غادي نديروا منه تقريبا واحد نصف ملعقه كبيره، حتى الملعقه كبيره ماشي مشكل. المهم غادي نزيدوا على هاد المكونات هادو الشاي الاخضر او الشاي الاسود على حسب اللي عندكم. انا غنستعمل هذا ديال هاد الاكياس اللي كيكونوا ديال الشاي الاخضر كيف ما كتشوفوا معايا. المهم هاد الوصفه هذه بغيتكم كلكم تجربوها، لانها صراحه كتعطي واحد التغطيه كامله للشيب. فبزاف منكم اللي كيخليو لي في التعليقات عندهم هذا المشكل ديال الشيب، هو يعني عند بزاف ديال الناس يقدروا يعني يتصابوا به، حتى يعني اللي الناس اللي مازال في سن مبكر، يعني مازال ما وصلش داك اللاج اللي كيكون فيه الشيب بزاف. ولكن ولينا كنشوفوا دابا اغلب الناس ولاو تيعانيوا من هذا المشكل، لانه ماشي مشكل ديال التقدم في السن، وانما كتنقص الماده ديال الميلانين. ومهم تنضيفوا على هاد المكونات كيف ما كتشوفوا معايا كاس كبير ديال الماء، غادي نخليهم حتى يطبخوا لينا مزيان ويتغير اللون ديال هاد الماء، ومن بعد غنرجع معكم. صافي دابا هاد المكونات كلهم طبخوا. المهم كيف ما قلت لكم بالنسبه للشيب كتنقص ديك الماده ديال الميلانين، وكاين بزاف يعني واحد المشكل اللي هاد المشكل منين كيجي، يعني غالبا تيجي من الصباغات الكيماويه اللي تيديروها البنات للشعر ديالهم. فهذا حتى هو سبب رئيسي من الاسباب الاخرى، يعني كاين نقص الماده ديال الميلانين، وكاين المشكل ديال الصباغه اللي كيؤدي حتى هو للشيب، يعني كيخلي ان داك الميلانين ينقص في البصيله ديال الشعر. فتجنبوا البنات ما امكن الصباغه ديال الشعر، او ما تستعملوهاش يعني دائما، لان هي اللي كتادي بزاف لنقص هاد الماده ديال الميلانين وكتطلع الشيب في الشعر. وكاين واحد الصباغه راكم عارفين ديال 5 دراهم، هذيك راه هي المشكل الكبير اللي بزاف داروها وندموا، خرجت ليهم داك الشيب في شعرهم بزاف. المهم دابا من بعد ما صفيت هذاك الماء غادي ناخذوا الحنه تكون ديال الورق، يعني مطحونه على اليد.
حتى لو كان يعني تلقاوها مطحونه ما تشريوهاش، من احسن انكم تشريوها وتنقيوها من داك الحجر والعواد وطحنوها هكا، كتكون طحنتوها على اليد ديالكم. المهم هنا البنات ركزوا معايا، هنا عندي الحبه السوداء مطحونه، عندي الورد مطحون، وعندي السالميه مطحونه، وعندي اليازير. هادو 4 مكونات. المهم كيف ما قلت لكم، عندي الحبه السوداء، وعندي السالميه، وعندي الورد، وعندي الحبه السوداء، يعني 4 المكونات مطحونين. غادي نستعمل منهم 2 معالق كبار، هانتوما كي كتشوفوا معايا. بالنسبه لهاد المكونات هادو اللي غندير مع هاد الوصفه، السالميه كتعطي اللون الاسود للشعر، الحبه السوداء حتى هي كتغمق لنا اللون ديال الشعر. بالنسبه للورد وبالنسبه لليازير فهما زوينين للشعر، يعني تيعطيو واحد الريحه زوينه. اليازير كيحد من تساقط الشعر. المهم هاد المكونات كلهم زوينين. ممكن تضيفوا حتى السدر الى عندكم، ممكن تضيفوا لهاد الوصفه هذه يعني حبه راس. كاين بزاف يعني الاعشاب اللي ممكن تضيفوهم لهاد الخلطه هذه، وممكن تكتفيو غير بهذا الشيء اللي عطيتكم في هاد الوصفه. المهم دابا كنخلطوا بهذا الماء هذا اللي طبخنا فيه دوك المكونات من قبل. وبالنسبه للخليط راه على حسب، كديري واحد الخليط اللي شويه يكون يقبط لك في راسك، ما يكونش مطلوق بزاف باش ما يسيحش ليك على العنق ديالك. صافي دابا غنخلط هاد المكونات هادو مزيان، هانتوما كي كتشوفوا معايا، والريحه ديالهم غزاله يا البنات، ريحه واحد الريحه زوينه ما شاء الله، اللي كتبقى في الشعر، يعني تبقى يعني واخا تغسلي شعرك كتبقى عندك هاد الريحه زوينه في شعرك. المهم دابا غادي نخلط هاد الوصفه مزيان، هانتوما كي كتشوفوا معايا. البنات ما تنسوش تخليو لي لايك للفيديو هكا باش يشوفوا ناس اخرين، وفضلا وليس امرا خليو لي الاراء ديالكم في التعليقات من بعد ما شاء الله تشوفوا الوصفه. واذا كنتم محتاجين لشي وصفه خليوها لي عاوتاني، خليوها لي في التعليقات، يعني كتبوا لي الوصفه اللي بغيتو ان شاء الله نشاركها معكم. المهم دابا غنزيد شويه الحنه لان جاتني الخلطه شويه مطلوقه، غنزيد شويه الحنه. صافي هذا هو القوام. هانتوما البنات كي كتشوفوا معايا كتجي الخلطه بهذا الشكل هذا، يعني ماشي ثقيله وماشي خفيفه عاوتاني تسيح لكم على العنق ديالكم. المهم كيف ما كتشوفوا معايا بهذا الشكل هذا. المهم بالنسبه لهاد الوصفه هذه راه غادي نقول لكم ان شاء الله في اخر الفيديو كيفاش غادي تبداو تستعملوا الشعر ديالكم. غير ركزوا معايا وتبعوا معايا الفيديو حتى التالي. من بعد ما خلطت هاد المكونات هادو مزيان، يعني حتى تندمج الوصفه مزيان، تاكدوا بان الخلطه ولات مناسبه يعني باش تطبقوها على الشعر ديالكم. دابا غادي نحتاجوا الزيت ديال الحبه السوداء، غادي ندير منه ملعقه كبيره. زيت الحبه السوداء ممكن تستعمليها اختي غير بوحدو، يعني ممكن ملي تستعملي هاد الوصفه وتغسلي شعرك وينشف ممكن تستعملي الزيت ديال الحبه السوداء، فهو كيغمق الشعر نهار على نهار وانت كتستعمليه، وكيبان لك اللون ديال الشيب بدا يعني كيتحول اللون ديالو للون الاسود، يعني كيتغير ليه اللون ديالو. فالحبه السوداء من اقوى المكونات اللي كتعمل على يعني صباغه الشعر، وهي يعني طبيعيه. وحتى انها يعني كتعمل على انتاج الماده ديال الميلانين، يعني كتزيد من انتاج الماده ديال الميلانين اللي كتنقص لينا في البصيله وفي الفروه ديال الراس. صافي دابا من بعد ما خلطت الوصفه ديالي مزيان، هانتوما كي كتشوفوا معايا. بالنسبه لكيفيه التطبيق ديالها على الشعر، كتكوني غاسله شعرك مزيان وناشف، كتطبقي عليه هذه الوصفه من الجذور، يعني من اللي غاسين حتى الاطراف ديال الشعر ديالك. يعني من احسن ديرها شعرك كله، ولو ما يكونش عندك الشيب يعني في الشعر ديالك لتحت، يعني في الاطراف ديال شعرك ديرها شعرك كله. وغادا تخليها يعني تقريبا نص نهار، نص يوم، يعني نصف يوم او اكثر. يعني ديرها مثلا في الصباح وتغسليها حتى العشيه، ما تخليهاش غير ساعه، فضروري تخليها واحد المده ديال تقريبا 5 ديال السوايع حتى 6 ديال السوايع هكا باش تعطيك نتيجه في شعرك. وغديريها ضروري ديريها 2 مرات في السيمانه، يعني 2 مرات في الاسبوع هكا. يعني غديريها المره الاولى يقدر ما تعطيكش تغطيه كامله للشيب، ولكن غادا تعاوديها المره الثانيه الثالثه غادي تغطى لك شعرك كامل، وغادي يتوحد ليه اللون ديالو، وما غيبقاش لك الشيء في شعرك. وإلا شعرك يعني بداو لي غاسين تيطلعوا من بعد داك الشعر الابيض بدا كيطلع،
هو ضروري غيطلع، لان الشيب راه ما يمكنش لينا نعالجوه غير كنصبغوا الشعر ديالنا. ملي غيطلعوا لك الشيب مره اخرى غتبقاي تصبغي غير لي غاسين، ماشي مشكل، بلا ما ديري شعرك كله ولا ما بغيتيش. المهم هذه هي الوصفه ديالنا، نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. واللي جربتها ما تنساش تخلي لنا في التعليقات النتيجه يعني اللي عطاتها. وهادشي اللي كاين، اللي بغات تسولني على شي حاجه مرحبا خليوها لي في التعليقات ان شاء الله نجاوبكم. ولهنا نكون وصلت نهايه الفيديو، كنقول لكم شكرا لكم احبابي على المتابعه، شكرا لكم على تعليقاتكم الزوينه وعلى لي لايك اللي كتخليو ليا، شكرا لكم على كل شيء. غادي نقول لكم تصلوا ليا في راسكم، غنتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد مع وصفه جديده، وفي امان الله.